هدف، يعني إذا إنسان يعني انضميت على هدف، هدفي كمرأة عربية، كمرأة عربية بدي حرر المرأة، كل مرأة عربية فايتة بالعبودية حررها من هاي العبودية. وكهدف أعرف هاي الحزب، أعرفه منيح وأوصل لهدف، أوصل لهدف اللي كان اللي بده يوصل عليه القائد، راح أوصل على هذا الهدف. هذا هدفي هون بالحزب، وهدفي حرر المرأة، تحرر بالمجتمع.